السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا عرض اولي ديال هذا الفيديو ان شاء الله من ندير لكم ان شاء الله تعالى، راه بيكون باذن الله تعالى كيفاش نفصل هذه باذن الله تعالى، ويتلونصا في اليوتيوب هو الاول باذن الله، ويتلونصا في اليوتيوب كيفاش نفصل هذه بهذه الطريقة طويلة بالكلوش، يعني شي حاجة ما شاء الله. اللي غنبغي منكم عطيونا التعليق ديالكم وعطيونا ال partage وداك القريب، الله يجزيكم بخير وفرجه ممتعة. هذا اشهار ديال الفيديو ديال هاد القفيطين الزوين، الله يبارك ليها. فصاله وخياطه، فصاله وخياطه. نديرو معكم ان شاء الله فيديوهات خاصين بهذا القفطان هذا، كيفاش تفصلوه وكيفاش تخيطوه بالطريسنات الرقاقين بهذه الطريقة هذه، وفصاله كيفاش نخرجها. غنخليكم مع هذا الفيديو المبارك الشيق اللي هو فيه كل فايده. كي تصبروا لي واحد شوية ان شاء الله، بغيت نرمي فيديو.